محمد مين يا ابني اللي ياخد حق؟ ده بقاله اكتر من 3 فيديوهات مش عارف ياخد حق. استنى كده خليك معايا. بقى كده يا حماده تاخد فيزيت ابوك وتصرف كل اللي فيه. اخص عليه اخص. الهدامنا منك كتير وانا مش هسيب حق. يا لهوي يا محمد، كسرت ساعه ابوك. لو انتوا فاكرين ان انا هسيب حق ايه تبقوا غدارين. انا هعرفكم الفيديو الجاي. شوف شغلك يا حاج. انت عملت ايه؟ انا ما عملتش حاجه. انت كسرت ساعة ابوك وتقول ما عملتش حاجة؟ مش انا اللي كسرتها، ده احمد اللي كسرها. احمد ازاي يعني؟ تاخد كام وتبقى معايا؟ ابقى معاك في ايه؟ ان ناخد حق من احمد. طب ما انا كنت مع احمد اهو بيدبسك، اشمعنى احمد بس يعني اللي هتاخد منه حقك؟ ما انا هسامحك في مقابل انك تساعدني اخد حق. لا انا مستحيل اخون احمد. طب وكده؟ لا انا مستحيل اخون احمد، مستحيل. خلاص يا عم هخليهم لك 122. 122 ونص وارمي لك احمد في البحر. بص بقى يا سيدي، انا هروح اقول لابوك ان احمد كسر الساعه. تمام. احنا ساعتها بقى هنكون حاطين الساعه في جاكيت احمد، وانا هقول لابوك ان الساعه في الجاكيت. تمام وبعدين؟ وابوك هيعرف ان احمد هو اللي كسر الساعه، وبكده هكون خدت حقي وانت خدت ال 122 ونص. اتفقنا. روح اعمل بقى اللي احنا اتفقنا عليه وانا هروح اقول لابوك. ماشي. بابا عايز اقول لك على حاجه. قول يا حمو. احمد كسر ساعتك يا بابا. ساعتي؟ انت متأكد يا حمو؟ طبعا متاكد، وعارف كمان هو مخباها فين. فين؟ مخباها في الجاكيت بتاعه اللي في الدولاب. الكلب. وادي احمد. نعم يا بابا. انت كسرت ساعتي يالا؟ انا والله ما حصل يا بابا. انت هتكذب كمان؟ طب خليه يجيب الجاكيت بتاعه كده يا بابا. روح هات الجاكيت بتاعك. مش مستاهله يا بابا، انا جبته. انت جايب شنطة محمد ليه؟ مش انا قلت هات جاكيت احمد؟ امسك افتح اول جيب في الشنطه بس يا بابا وانت تفهم. ماشي. ها يا بابا لقيت حاجه؟ ايه ده بقى؟ ده ملوش غير تفسير واحد يا حاج، ان محمد هو اللي كسر الساعه. محمد؟ ازاي؟ ايه ده؟ انت واخد ساعة ابوك ليه؟ ده محمد كسرها واداني فلوس عشان اساعده عشان نلبسها لك. وانت وافقت؟ طبعا وافقت عشان اخد الفلوس. وبعدين؟ دلوقتي هو مفكر ان انا هحط الساعه في الجاكيت بتاعك، بس انا هحطها له في شنطته. بقى كده يا حماده بتكسر ساعة ابوك. معلش بقى يا حماد. لو انتوا مفكرين ان هي خلصت لحد كده تبقوا غلطانين. يلا يا حاج.